الأخت بالنسبة لها إذا مرت على الميقات تلبي بالعمرة وجوبا حتى ولو كانت حائضا. فليس من شروط صحة الإحرام الطهارة، ليس من شروط صحة الإحرام الطهارة، وأنا سبق أني نبهت على هذه المسألة وضربت لذلك أمثل. فلذلك المرأة الحائض إذا ذهبت إلى العمرة وهي تعلم أو يغلب على ظنها بأنها ستطهر وتبقى هناك تحرم من الميقات، فقد جاء عند مسلم من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما خرج في حجة الوداع نفست أسماء بنت عميس وهي زوج أبي بكر الصديق رضي الله عنه، نفست بمحمد بن أبي بكر، وين؟ في ذي الحليفة اللي يسمونها بير علي الآن هناك. فاستفتت النبي عليه الصلاة والسلام فأمرها أن تغتسل وأن تلبي بالحج، فاغتسلت ولبت بالحج. ولذلك الحائض والنفس إذا ذهب للنسك سواء حج أو عمرة يلبيان عند الميقات، يلبيان عند الميقات، تقول لبيك اللهم عمرة وتدخل في النسك. وإذا وصلت هناك تمكث في سكنها، فندق ولا شقة سكنية ولا أي مكان، حتى تطهر. فإذا طهرت انقطع عنها الدم وهي تعرف علامة انقطاع الدم، تغتسل غسل الحيض الواجب، ثم بعد ذلك تذهب إلى الحرم الشريف وتطوف حول الكعبة 7 وتصلي ركعتين بعد الطواف، وبعد ذلك تسعى بين الصفا والمروة 7 وتختم بالمروة، ثم تقصر شعر رأسها بقدر أنملة، رأسها تجمعه كاملا بقدر أنملة، ويكون قد أدت العمرة ولله الحمد والمنة.